الساعة 3 فجرا، وكالعادة يجد نفسه جالسا عند طرف السرير، ويتردد هذا السؤال كسوس ينخز في أسنانه. يضع يديه على رأسه وكأنه يعصر جمجمته مقاوما هذا التسوس الذهني، ويحاول جاهدا كعادة هذه الأيام أن يفهم ما الذي حدث كي لا يفارقه هذا الشعور القاسي المؤلم. وذلك الهاجس يجيد الظهور حقا في كل يوم وفي نفس الساعة، حتى اعتقد أنه وحش يستيقظ في ذلك الوقت، حتى يحيل حياته إلى جحيم، والتي بعدها يجد نفسه حتى الصباح ما زال يفكر فيما فعله وهو لا يعرفه. هذا الوحش لا ينام أبدا، هو حقا لا يفهم أي شيء منذ أن وجد نفسه داخل الميكروباص، وأخذ الجميع ينظر له بلا تنبيه وكأنه فعل شيئا فاحشا. سألهم عما ينظرون، ولكن قسوة وجوههم المشمئزة جعلته ينزل في منتصف الطريق، والعرق يغمره ويسير، وما أن سار خطوتين حتى وجد السيارة تمر به وصاحبها يسبه. يستطيع القول أنه بعدها أخذ يعتاد السباب والمعاملة الحقيرة من الغرباء، وحتى عندما وصل عمله وجد أحدهم ينظر له قائلا: ما الذي أتى بك؟ هل نرتاح منك قليلا؟ لم يتحمل هذه المرة من زملائه في العمل، فوجد نفسه يصيح في الجميع الذي لم يسمعوا له أصلا، وكانوا ينظرون له بنفس القرف والقسوة. وبعدها تجنبه الجميع وابتعدوا عنه، لا لأنه صاح فيهم، بل لأنه فعل شيئا خاطئا. حتى أصدقائه حتى هم توقفوا عن الرد عليه، بل وجد نفسه محظورا عند معظمهم في برنامج المحادثة. أما القليل ممن لم يحضروه فكانوا يفتحون رسالته ويتجاهلون. كان يرسل إليهم رسائل صوتية غاضبة تارة ومرتجية تارة، يسأل فيها عما حدث، عما فعله كي يعامله القريب والغريب بهذه المعاملة. هو لا يعلم ما الذي حدث في تلك الأيام. هل فعل شيئا خاطئا؟ سيتقرب من الله، إنه الوحيد الذي لن يخذله. ذهب إلى المسجد وسط نظرات الناس الذين احترموا أنفسهم بالتأكيد رغما عن نظراتهم في ذلك المكان المقدس. دخل وتوضأ ووقف ليصلي ليسمع ذلك الصوت. صلاتك باطلة. شك في الصوت في عقله واستعاذ بالله من الشيطان الرجيم، وبدأ يركز في سبب شعوره أن صلاته باط. صلاتك باطلة. تكرر الصوت ولكنه كان أوضح. كان الصوت يأتي من خارجه لا داخله. سحب نظره من موضع السجود للمنبر الذي صعد إليه الشيخ ويشير إليه بإصبعه: أنت، نعم أنت، صلاتك باطلة. غادر بيت الله من فضلك. لا يعلم متى وجد نفسه ينسحب رعبا وهلع بعدما صرخ في الشيخ وداخل بيت الله أنه ليس لمخلوق أي حق في أن يقول إذا كانت الصلاة باطلة أم صحيحة. من أعطى للشيخ الحق اللعين كي يفتي ويضع مكانه مكان الله؟ الرب. وجد نفسه ملقيا خارج المسجد، رفع رأسه إلى الله: اخرج منها فإنك رجيم. انتفض هلعا من ذلك الصوت الذي أتى متزامنا مع الموقف، ولكن صاحبه لم يكن الله، بل كان أحد أولئك المارة مستنكرا وقوفه أمام المسجد. تجاهل ذلك الشخص ولم يجادله، بل أخذ يتراجع وسط نظرات الناس والتي تشبه تلك النظرات للساحرات في العصور الوسطى، وقرر أن يعتزل الناس ويختفي عن أنظارهم. الساعة 3 فجرا. ما الذي يحدث له؟ الساعة 3 فجرا. ها قد مرت أيام منذ تلك المأساة التي حدث له. لقد أرسل إليه خلالها مديره منذ أيام خطاب رفضه، وحتى موظف البريد كان ينظر له مشمئزا وهو يضرب كفا بكف قائلا: اللهم انجدنا من غضبك، اللهم انجدنا. الساعة 3 فجرا. كانت تلك الليلة الأولى والتي أخذ فيها يتأمل شكله في المرآة. هل لديه أي مشكلة في مظهره؟ الحقيقة إنه ازداد تعجبا، لأن شكله ومظهره كما هو. إذن المشكلة ليست في مظهره. الساعة 3 فجرا. لماذا 3؟ أخذ السؤال يتردد بحلول نهاية الأسبوع الأول. الساعة 3 فجرا هي تلك الساعة التي يجد نفسه فيها مستيقظا وكأن هناك من أوقظه. ظاهرة عجيبة بالنسبة له. لماذا في تلك الساعة؟ لقد سئم التفكير في أي معلومة قد تفيده. لقد مضى عليه 10 أيام دون أن يرى الناس، ولقد نفذت ثلاجته وعليه أن يتصرف، وخصوصا بعدما رفض الحارس منذ اليوم الأول أن يحضر له أي شيء. وعندما سأله عن السبب كان الرد: انظر إلى نفسك يا أستاذ، لا حول ولا قوة إلا بالله. ولهذا كان يتأمل شكله في المرآة يوميا. لهذا بات على يقين بأنه ليس فيه أي مشكلة. واضعا يديه على رأسه وكأنه يعصر جمجمته فكر، ولم يتوصل إلى أي شيء لأيام أخرى. وها هو بعد أسبوعين يجلس نفس الجلسة على طرف السرير وذلك الخاطر اليومي: لقد فعلت شيئا خاطئا. ولكن هناك فكرة صعدت. بعدما صمد جالسا حتى حل الصباح قرر أن ينزل ويجرب فكرته مهما كان الثمن. مشى وسط الناس الذين ينظرون له كأنه الشيطان،
كان يعرف رساما يجيد الرسم. كانت فكرة عجيبة، ولطالما حاول تصوير نفسه في الفترة السابقة. ظن منه أن الصورة ستختلف عن المرآة، ولكن يبدو أن الهاتف وكاميرته لا تختلف عما يراه هو. كانت الفكرة هي أن يرى نفسه كما يراه الآخر، وطبعا لن يطلب تصويرهم لأن الكاميرات قد تخدعه، بل سيطلب أن يرسم بورتريه لوجهه. وقف أمام الرسام وطلب منه أن يرسمه. نظر الرسام له بعيون هلعة تقذف شرا، وكاد أن يطرده خارج محل، ولكن صاحبنا توسل له كي يعلم ما الذي حدث له وسيعطيه ضعف المال. قال الرسام وهو يبصق ذعره وخوفه وشره أنه لا يريد مالا من ملعون مثله. وعندما انتهت الرسمة ألقاها الرسام عليه وارتطمت بالأرض، وقال له دون أن يلوث نظره أكثر: اخرج. يبدو وكأن الرسام قد رسم القذارة نفسها. كان كما توقع بالطبع، كان قد توقع أن يجد نفسه قبيحا أو شريرا، ولكن ما هذا القرف الذي يراه الآن؟ إن له وجها تكاد تفوح منه رائحة شنيعة، هو لا يشمها. بل هكذا دخل إلى الرسام الذي صاح فيه من جديد كي يخرج، فهذا المكان لا يتحمل قذارته. ولكن صاحبنا تجاهل صياح الرسام وقال: ماذا تشم الآن؟ وكانت نظرة الرسام تكفي وترد. هكذا خرج واللوحة في يده متجنبا الجميع، حتى نفسه بعدما رآه في اللوحة تتمنى أن تتجنب جسده. بعد محاولات لتشمم جسده لم يتوصل إلى أي رائحة غريبة، لكن ألم يرى نفسه في المرآة ورأى وجهه بصورته التي اعتادها لنفسه؟ كانت صورته في عينيه عادية معتادة، في حين أن من حوله كان يراه بهذا الشكل الذي في اللوحة اللعينة. لم يكن الأمر هكذا طوال حياته بالتأكيد، وكأنما حدث فجأة توقف كثيرا أثناء هروبه للمنزل عند هذه الكلمة. نعم، لم يكن هكذا طوال حياته، وبالتالي هناك شيئا ما خاطئا قد فعله كما أحس ممن حوله، وهذا الشيء هو الذي جعله هكذا. السؤال هنا هو: هل هناك ما يمكن أن يحقق لعنة هكذا؟ لعنة؟ إنه ملعون إذن. من الذي لعنه؟ ولماذا فعل ذلك اللعين هذا؟ كلها تساؤلات باتت في ذهنه، وحتى الثالثة فجرا التي كان ينبغي أن يستيقظ فيها. وقف أمام المرآة ونظر إلى وجهه وقوامه، واللوحة في يده يظهر انعكاسها البشع في الجهة الأخرى. كيف يرى بهذه الطريقة؟ لقد فعلت شيئا خاطئا. ما هذا الشيء يا رب؟ تذكر أن الله قد طرده من رحمته بسبب الذي فعله، والذي لا يذكره في نفس الوقت. غفرانك يا الله. ما الذي فعلته؟ بالطبع لا رد. بالطبع شعر بأنه على وشك الجنون، ووقتها سيكون مجنونا بشعا أمام الناس. وسيأتي ذلك اليوم الذي يرجمونه فيه بالحجارة في مناسك الحج بصفته الشيطان الرجيم بدلا عن إبليس. فتلك الهيئة البشعة المقززة تليق بعالم الشياطين، بل بأقذر الشياطين في عالمهم، وربما أقذر من إبليس نفسه. ما الذي فعلته؟ قالها لنفسه ساخرا، وكأن عقله الباطن يعلم جيدا ما الذي فعله قبل أسابيع وتسبب في تلك اللعنة التي حلت عليه. عقله الباطن يعلم كل شيء، ولكنه لا يعلم أي جحيم هذا يليق بالسادة. الأشرار. هل كان يوما من الأشرار؟ هو لا يذكر أنه كان شريرا يوما ما، كما أن ليس كل من لبس لباس الشر أن يصبح ملعونا ويرى الناس شرها وقذراته. حسنا، ما القذرة التي فعلتها؟ أريد أن أعرف. قالها سائلا، عقله الذي توقف فجأة. قرر بعدها أن يجلس ويكتب كل ما فعله خلال الفترة الماضية. بالتأكيد سيجد ما يمكن لعقله أن يفهم سبب هذا التحول الغريب، ولماذا يرى الناس. طبيعته، هذا الخاطر كان مرعبا. طبيعتي، هل تلك البشاعة في هذه اللوحة هي طبيعتي التي لا أراها ويراها الناس؟ هل المرايا تعكس هيئتي الجسدية والناس يعكسون روحي كتلك القصة التي كتبها أوسكار وايلد والتي تحكي عن عكس حالتي هذه؟ هو دوريان غراي لا يشيخ أبدا، والناس يرون أنه لا يشيخ، بل ودائما في نفس البهاء والأناقة. أما اللوحة التي وقف أمامها ذات ليلة متمنية أن يبقى كما هو، وأن صورته هي التي ستفعل، هي التي حملت عنه بشاعته وعجزه وشيخوخته وسوء أخلاقه. ربما اللوحة البشعة التي رسمها الرسام كانت هي لوحة دوريان يوما ما، لكن هذه رواية. أما هو فيعيش لعنة حقيقية لا تنتمي لعالم الخيال. هكذا أخذ الورقة والقلم وجلس. ماذا؟ ما الذي فعلته؟ لقد فعلت شيئا خاطئا. ما هو؟ ما سوء الخلق الذي فعلته؟ ما دهله؟ وغطى في نوم عميق في اللحظة التي رأى فيها أول شعاع للشمس ينبت من الأفق. وعندما استيقظ كانت الشمس في منتصف السماء وناضجة. قام وقرر أن يعيد عملية الكتابة، ورفع رأسه داعيا أن يجد التوفيق.
ولكنه تذكر أن الله نفسه قد طرده من بيته ورحمته. كم تألم بسبب هذا. يقبل أن يطرده الناس من عالمهم، أما رب الناس هو لا يستحمل اللعنة التي تخطت لعنة إبليس هذه. أخذ الورقة والقلم من جديد وبدأ يعصر عقله، ولا نتيجة. مرت ساعات جالسا هكذا ولا نتيجة. بدأ يدرك أنه لن يستطيع تحمل هذا الوضع للأبد، وجاءت فكرة الانتحار لعقله، ولمعت متطفلة مغرية، وكاد يطردها قائلا: أستكفر، لولا أن تذكر أنه أصلا عند الله من الملعونين، ولا يفرق أبدا إن مات كافرا أو مات ملعونا، فهو في النار سيمكث في الحالتين. لكن لن يغادر الدنيا بهذه السلبية. نزل من منزله وسار في الشارع وسط نظرات الناس حتى وقف في مكان مزدحم. نظر إلى تأفف الجميع وابتعادهم عنهم وصاح قائلا: أنا لم أفعل شيئا خاطئا. نعم، هذه الجملة هي الحل الوحيد. نظر إلى وجوههم بعدما نظروا إليه وقال: ما الذي فعلته؟ لم أفهم، وبالتالي لم أفعل شيئا خاطئا كي يبرر تلك اللعنة التي جعلتكم ترونني بهذا الشكل، ولكن الحقيقة مختلفة. الحقيقة أنا مثلكم، لست قذرا ولا أشبه المسوخ. إن كان هناك أي شيء خاطئ فهو لم أفعله أنا، بل أحدهم. هل سحره أحدهم؟ أكمل ورفع رأسه إلى السماء ناظرا إلى ما يتخطى سماء الدنيا. أنا لم أفعل شيئا خاطئا يا الله حتى تطردني ولا تقبل مني. لن أجادلك ولن أقنعك، فأنت العالم بكل شيء، وإن علمت أن ليس بي أي خير فسوف أذهب بقدمي بعد قليل إلى الجحيم. عذبني هناك كما تشاء وبدون أي مقدمات. أخذ يعدو في دائرة متناثرة في المكان وكأنه جن قائلا وعيونه تتنقل بين السماء والأرض: لم أفعل شيئا خاطئا. أخذ يكررها، وبدأ الجميع الواقف يراقب ذلك المسخ الذي يتحرك بجنون كالشياطين التي عادت من تسلسلها بعد رمضان. تجمد، توقف وأغمض عينيه وهمس برجاء لا يسمعه غيره: لم أفعل شيئا خاطئا. وبكل هدوء نظر إلى الناس حوله والذين لا يعرفونه ولا يعرفهم وقال: أنا لست آسفا منكم. انسحب من بينهم جريا نحو منزله، وعندما أغلق باب بيته وتأكد أن لا أحد يراه غير الله قال: لا أعلم ماذا أقول لك، أنا في الجحيم على كل حال. قرر أن يموت وسط الناس لعلهم يرونه على حقيقته البشرية أخيرا. هكذا وقف فوق الشرفة، وجاء في خاطره صورة المسخ الذي أصبح عليه في مخيلة الناس. فزأر. الغريب أن الزئير قد خرج منه مدويا، ولم يمنح أي فرصة لأي أحد كي يرفع رأسه متسائلا من ذلك المعتوه الذي يربي الأسود في منزله. سقط كإبليس بعد خروجه من الملكوت، بعدما قطعت أجنحته في الأدبيات الغربية. سقط والدماء تغرقه. وعندما وصل أول الناس إلى الجثة نظر إليه وقال: لا حول ولا قوة إلا بالله، مسكين، تمت